السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول تعليق رضا عبد العال على فوز الأهلي على مودرن سبورت 3 أهداف مقابل هدف. تعليق هادي جدا من رضا عبد العال وفي واقعية في تحليل المباراة. بدأها إن الأهلي فاز وإيديه سايبة أو سايب إيديه. ليه؟ عشان موضوع الصفقات. رضا عبد العال بيقول ان الصفقات عملت شغل مع الاهلي وهتعمل شغل اكتر لما تكتمل بوجود تريزيجيه ودخول بن شرقي ولو في صفقات تانية جت. بيكمل رضا عبد العال وبيقول ان اللي حصل موضوع الصفقات ده واللعيب الجديد جراديشيار ده مهاجم كويس جدا، ولو خد فرصة هيبقى عالي قوي لانه لعيب كوير بيعرف يعمل اسيستات وبيعرف يلعب الفرقة وكمان بيعرف يجيب جوان. جاب هدفين وعمل اسيستين، فده حاجة يعني ما كانتش موجودة خالص الفترة اللي فاتت. يعني يمكن كمان هو بيختلف مع على وسام ان هو لعيب بيلعب الفرقة، مش مجرد ان هو بيجيب جوان بس، لا بيلعب وبيلعب بوش رجله حلوة قوي، ومش اي لاعب يعرف يلعب كرات عرضية بوش رجله. فده كان رأيه في جراديشيار. وكمان قال ان كريم الدبيس كان من احسن اللعيبة اللي بذلت مجهود واللي كانت عاملة اداء جيد جدا في المباراة، بغض النظر عن امام عاشور واحرازه هدفين. طبعا كان نجم اللقاء، ولكن كريم الدبيس من اللعيبة اللي مستواها كويس جدا وتقدم، وهيجي مع الوقت وهيبقى جناح ايسر او مش جناح، هيبقى باك ليفت قوي جدا وكمان ممكن يفيد المنتخب. بالنسبة كولر كده ما عندوش حجة، لو وقع محدش هيسمع عليه. معاه احسن لعيبة، معاه احسن كواليتي، معاه في كل مركز فيه 3 لعيبة على الاقل. كده ما عندوش اي حجة خالص، وما يقدرش اي هزيمة واي انتكاسة ليه مش هينفع حد يلتمس له اي عذر. الاول كانوا بيقولوا الاصابات ومفيش لعيبة